السلام عليكم. اليوم بدي أحضر بيتزا غير الشكل على طريقة أشهر المطاعم، فحبيت تشاركوني بهالحلقة اللي حتتضمن وصفة العجينة ووصفة الصوص وطريقة التزيين. ببلش بالعجينة. بيلزمكم كوب مي فاترة بشكل لما تغمسوا إصبعكم فيها تشعروا بسخونة شديدة بدون ما تتألموا. هالشي مهم لأنه إذا كانت عم تغلي ما بتتفاعل الخميرة، وإذا كانت باردة كمان ما بتتفاعل. لازم تكون بين بين مثل ما وصفت لكم. بضيف نص ملعقة طاولة خميرة سريعة الرفخ، نص ملعقة شاي سكر، وملعقة طاولة من الزيت النباتي. بخلط المواد جيدا وبوضعها جانبا حتى تتفاعل. بهالوقت بدخل بوعاء كبير كوبين من الطحين، وبضيف لهم ربع ملعقة شاي من الملح. برجع للخميرة مثل ما شايفين الرغوة اللي تكونت إشارة نجاح، بتعني إنه حرارة المي كانت ملائمة وإنه الخبزة حتكون ناجحة. بسكب الخميرة فوق الطحين وبعجن جيدا. ما بحاجة إنكم تبالغوا بالعجن، المهم ترطيب الطحين بالمواد اللي انخلطت جيدا لما كانت سائلة. بعدين بغلف العجينة بغشاء من النايلون بشكل تنعزل عن الهواء، وبوضعها بمكان دافئ لمدة 3 ساعات حتى تتخمر. بهالوقت بحضر الصوص. بوضع بطنجرة كوب من البندورة المهروسة ناعم، ربع كوب من صلصة البندورة، ملعقة طاولة من الأوريجانو المجفف، نص ملعقة شاي توم مجفف، ملعقة شاي بابريكا، نص ملعقة شاي بصل مجفف، نص ملعقة شاي سكر، ورشة من الفلفل الأحمر الحار المكسر أقل من ربع ملعقة شاي، ورشة خفيفة جدا من الملح. حرك جيدا على حرارة هادية حتى الغليان. وبعد حوالي 3 ل 5 دقايق من الغليان بطفي النار، بصير عندي صوص بيتزا جاهزة للاستخدام. بدهن صفيحة مدورة مضادة للصق، يفضل تكون بثقوب، طبقة خفيفة من الزيت النباتي.
فيكم كمان تستخدموا صينية غير مثقوبة بيمشي الحال، بس هيدي أفضل لأنه بتوزع الهواء بشكل منسجم، بتوزع الهواء الساخن وبتصير الخبزة أفضل. بعدين برق قسم العجينة حسب حاجتي بشكل دائري. السماكة لازم تكون أقل من 1 سنتيمتر حسب رغبتكم. في ناس بحبوها معججة وفي ناس بحبوها بين طرية ومقرمشة. ولحتى تتمدد معكم دايما بترشوها بالطحين من تحت ومن فوق، إذا ما رشيتوها ما بتتمدد. بعد ما رقيت العجينة ووضعتها على الصينية بشكل حد مرتفع عند الأطراف، وبدهنه بالفرشاية بطبقة من الزيت النباتي. الزيت بيعطي لون أشقر جميل، بنفس الوقت طعم جميل كمان. بستخدم دولاب المعجنات أو دولاب العجين حتى أعمل ثقوب صغيرة. هالشي بيمنع العجينة إنها تعمل انتفاخات. فيكم تستخدموا شوكة إذا ما عندكم هيك نوع من الأدوات. بالنسبة لنوع الجبنة اللي بينحط على البيتزا، الموتزاريلا هو الأنسب لأنه بيمغط عند التسخين، ويفضل برشه. ما لازم تحطوه قطع كبيرة لأنه مهما داب لما يكون قطع بيضل في فراغات ما مغطية بالجبنة وبيطلع المنظر بشع. وكزينة للبيتزا راح استخدم اليوم المكونات الأساسية، وهي شرحات الفطر الأبيض الصغير مثل هيدا مع شرحات من الفليفلة الخضراء. فيكم تتفننوا تضيفوا خضار وشرحات سجق أو زيتون، الموضوع بيرجع لذوقكم. وهلأ صار وقت تزيين البيتزا. بدهن طبقة من الصوص، ما لازم تكون كتير سميكة، طبقة خفيفة. بعد ما دهنت الصوص بشكل منسجم بغطيها بطبقة غنية من جبنة الموتزاريلا. بحاول قدر الإمكان سد الفراغات، بغطي كل الصوص بالجبن. وعندي ملاحظة، لما تطلبوا بيتزا من المطعم بتكونوا كسبانين إذا طلبتوها بس صوص وجبنة، لأنهم بيضطروا إنه يكتروا الجبنة ليعوضوا عن الخضرة، فهالشي بيكون مكلف لإلهم، فبيحطوا جبنة كتير حتى تتغطى الصوص. بينما إذا طلبتوها على خضرة بخففوا الجبنة وبيغطوا بالخضار. بعد ما وضعت الجبنة بوضع شرحات من الفطر. لازم الشرحات تكون رقيقة حتى تنطبخ بسهولة.
لأن البيتزا ما بتاخد كتير وقت بالفرن. وفيكم كمان حسب الذوق، إذا ما بتحبوا الفطر فيكم تكتفوا بس بالفليفلة. ونفس الشي بالنسبة للفليفلة، لازم الشرحات كمان تكون رقيقة حتى ما تقرمش معكم، تنطهي جيدا بالفرن. إذا بحمل الفرن مسبقا لحوالي 5 دقايق، بعدين بخبز على حرارة سفلية أولا بدرجة 350 فahrenheit لحوالي 15 أو 20 دقيقة. مدة الخبز بترتبط بسماكة العجينة اللي حددتوها ونوع الصينية إذا كانت بثقوب أو لا. المهم تنفخ العجينة وتتأمر البيتزا، وبالنهاية بتستخدموا الحرارة العلوية لتأمير السطح شوي بس، وانتبهوا من المبالغة حتى ما تحترق الجبنة. وهي نتيجة ما بعد الخبز. الرائحة شهية فعلا، كأني ببيتزاريا. هلا بدي اتذوقها. طعم خيالي، ما في فرق بينها وبين أرقى المطاعم. جربوا حضروها وما رح تندموا أبدا. لمشاهدة مزيد من حلقاتي اضغطوا الرابط أدنيه أو فتشوا في اليوتيوب تحت إيهاب بلانيت كلمة وحدة. وما تنسوا الاشتراك والشير والانضمام لفريق الرسمي على الفيسبوك. إلى اللقاء.